واحد اتخانق مع مراته فراح لمم عدة الصيد بتاعته وخدها ومشي راح عشان يصطاد. فالمهم قعد ساعة، في التانية، في التالتة، السنارة مش عايزة تغمز. فالمهم جه يلم حاجته بقى خلاص عشان يمشي، بيبص لقى السنارة غمزت، راح لمم السنارة لقاها سمكة. مسك السمكة في ايده، حسب الليمون وحسب الزيت وحسب هيسويها بكام وهتكلفه كام، راح راميها تاني في المية. راحت السمكة مطلعه له دماغها من المية كده وراحت مطلعه له لسانها وقالت له يحيى الحكومة المصرية. فوزي واقف قدام القاضي، فالقاضي بيقول له يا فوزي انت شفت الحرامي وهو بيخنق مراتك لحد ما روحها طلعت؟ قال له اه يا باشا شفتها بعينيا الاتنين دول. قال له طب ليه ما فكرتش تتدخل ليه؟ قال له والله فكرت بس انا لقيته هو قادر عليها لوحده. واحد بيقول لصاحبه تعرف ان انا كنت هغلط اكتر من مرة وانده لمراتي باسم حبيبتي، علشان كده رحت رايح مشتري قطة وسميتها نانسي، كده انا لو ندهت على حبيبتي طول اليوم مراتي مش هتاخد بالها. فبيبص لصاحبه قوي كده لقى صاحبه وشه اتغير ووشه اصفر، فبيقول له مالك يا عم في ايه؟ قال له اصل انا دلوقتي فهمت، عرفت ليه مراتي جابت كلب وسميته صبحي. واحد دخل عند الحلاق ومعاه طفل صغير، فالمهم قعد حلق وعمل شعره واستشوار وحلق دقنه والدنيا تمام. فقام من على الكرسي وراح مقعد الواد الصغير مكانه. فقال للراجل الحلاق قال له احلق له زي كاظم الساهر على ما اروح اجيب علبة سجاير واجي. فالمهم ساعة، في التانية، في التالتة، الراجل ما جاش. فالحلاق بيقول للواد الصغير هو ابوك يا ابني اتأخر ليه كده؟ قال له ده مش ابويا ولا اعرفه، ده واحد من الشارع قال لي تعالى نحلق انا وانت ببلاش. زي النهارده من 5 سنين كنت رايح اجيب شهادة الثانوية العامة انا وابويا، فبنبص في الورقة اللي على الحيطة لقيت نفسي شايل فلسفة، فمسكني وقال لي حسبي الله ونعم الوكيل في الفلوس اللي انا بدفعها، هتطلع عيل صايع زيك. فمسكني ضربني علقة وخدني وروحني البيت وفضل يديني في العلقة. المهم هو بيضربني لقى واحد صاحبي بينادي عليا من البلكونة، فبصله قال له ده في تشابه اسماء واحتمال يكون ابنك نجح. خدني في حضنه وقال لي معلش ومش هضربك تاني ودي اخر مرة اضربك فيها. خدني ورحنا بقى نشوف النتيجة الجديدة او نشوف النتيجة الصح. لقيت نفسي شايل 3 مواد، ببص لقيته بيجري ورايا في وسط الشارع بماسورة نص بوصة. 2 عواجيز قاعدين، فواحد بيقول للتاني انا حاسس ان انا في اخر ايامي جسمي كله بيوجعني. راح ساكت شويه كده وراح سائل التاني قال له انت حاسس بايه؟ قال له انا حاسس ان انا مولود من جديد. راح قايل له اشمعنى؟ قال له ولا اسنان ولا شعر. واحد جه وهو على السرير بيموت فنده مراته فقال لها استحلفك بالله اتجوزي انت لسه صغيره. فراحت ساكته كده وقعدت تعيط، فراحت قالت له اللي انت عايزه يا حبيبي. راح قال لها هو هيسكن في بيتي؟ قالت له ايوه. قال لها هيربي عيالي؟ قالت له ايوه. قال لها هيلبس بيجامتي؟ قالت له لا يا حبيبي. فالراجل استغرب قوي كده وراح باصص لها قال لها ليه اشمعنى؟ قالت له عشان اطول منك يا حبيبي. واحد على السرير بيموت فمسك ايد مراته فبيقول لها مش ملاحظه يا حبيبتي ان انا يوم ما اترفدت من الشغل ان انت كنت واقفه معايا؟ قالت له حصل يا حبيبي. قال لها يوم ما كنت انا تعبان انت واقفه معايا؟ قالت له حصل يا حبيبي. قال لها يوم ما فلست وما بقاش معايا فلوس خالص انت واقفه معايا؟ قالت له حصل يا حبيبي. قال لها مش ملاحظه ان وش امك فقر؟ واحد راجع من صلاة العصر فقابل جاره في المدخل بتاع العمارة فبيقول له شفت يا حاج اهي الحريم بنت على حقيقتها من يوم ما قفلوا الكوافيرات. راحت رد عليه وقالت له حج يا راجل يا لطخ انا مدام رشا جارتك اللي في الخامس. دكتور جراحة قلب طلع على المعاش فعملوا له حفلة تكريم، جابوا صورته وحطوها جوه قلب كبير. فلقوا واحد في الحفلة قاعد عمال يضحك فبيسألوه انت بتضحك على ايه يا عم انت؟ قال لهم اصل انا دكتور نسا وولادة وطالع على المعاش كمان شهر ومش عارف هيحطوا صورتي على ايه. مش دي المشكلة ان لقوا دكتور البواسير انسحب.